لماذا رأسك لا يوجد بها شعرة واحدة؟ عشان بيه انا بشغلها في الصيف زحليقه. السلام عليكم يا عم. السلام عليكم. السلام عليكم يا راجل. ابوس ايدك. مش هنخلع. عشان كده بقول لك ما تقفش قدام الاول بتاعك. انت واقف وانت جنب مني دلوقتي. بص عملت ايه؟ امسح ام التليفون ده، امسح الكاميرا، امسح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا جماعة؟ يعني ابدأ ام البتاع. قول ساعة بنضحك ومش عارفين نعمل المقدمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ دلوقتي يا جماعة مكالمة خطيرة جدا جدا جدا. تخيلوا بقى لما عادل شكل الزعامة، عادل شكل اللي عامل مشاكل في كل حتة، يكلم قناة شباب المستقبل، قناة سبيستون، وكمان قناة ناشونال جيوغرافيك. يلا بينا نشوف الفيديو. يعمل ايه. الو، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مساء الخير، معي الزعامة عادل شكل. ايوه معاك الزعيم عادل شكل. كيف حالك؟ الحمد لله بخير. هل تعلم من معك؟ من معي يا ترى؟ أنا مذيع قناة شباب المستقبل سبيستون. سبيستون؟ نعم. وانت جبت رقم منين؟ يا صديقي إنني مذيع. الله اكبر عليك حبيبي. كيف حالك يا ايها الرجل؟ أنا بخير، كيف حالك أنت؟ الحمد لله. نحن نحتاج إليك. نحن نحتاج إليك. تحتاج الي؟ نعم. وايه اللغه دي يا راجل؟ هذه لهجتي وهذا صوتي. هذا صوتك؟ نعم. يا نهار ابيض. ميسا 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 ميسا. مسا مسا عليك. علي؟ نعم. يا نهار ابيض. انت جبت مراتي منين يا راجل انت؟ انتظر يا عادل، نحن نحتاج إليك أن تعمل معنا في قناة شباب المستقبل، إنها مصلحة جيدة، بيزنس أنا وأنت. يا نهار ابيض. سبيستون؟ نعم. لا بص بقى، فتح معاك مخك معايا عشان احب اللي انا اقول لك. ميسا ميسا على الناس الكويسه، الناس اللي بتقلل على كومنتاتي ومش محتاج سبيستون. لماذا يا عزيزي حسنا؟ هل تعمل معي في ناشونال جيوغرافيك أبو ظبي؟ اللي هي بتاعت الحيوانات؟ نعم، سوف تكسب المصاري معنا والنقود جيدة. لا يا باشا، انا راجل اتحداوي وبموت في نادي الاتحاد وعمري ما هشتغل في قنوات. لماذا يا زعامة؟ انني زعيم عادل شكل. حسنا يا زعامة، عشان هل تعلم إن قناة ناشونال جيوغرافيك أبو ظبي سوف تقوم بكسبنا بنقود جيدة؟ يا باشا انا مش بحب النقود ابدا. وبعدين انت مين؟ ولكن ماذا تحب؟ قول لي وسوف. قول لي بس انت الاول، انت مين؟ أنا الخيل والليل والبيداء تعرفني، كيف لا تعلم من أنا؟ خيل وبيداء؟ حسنا، سوف أقول لك وأنت ستعلم من الذي سوف يتكلم، إن كنت تسمع أفلام كرتون منذ عام قديم. أسمع. سوف نعود بعد قليل. قناة شباب المستقبل سبيستون. ايوه بيبي، انت بقى اللي بتطلع في نص اللي وانا وولادي قاعدين بيتفرجوا على الكرتون تفضل تقول سنعود بعد قليل. وهل أنت متجوز؟ نعم. هل أنت؟ ايوه انا متجوز. حسنا. ايوه انا متجوز. انت مالك؟ هل يمكن أن أعلم ما هي اسمها؟ هو اللي انت بتقوله ده يا بيه؟ حسنا، المعذرة. انا ينفع اقول لك اسم مراتك ايه؟ لا، لست متزوج. لست متزوج؟ نعم. انت بقى
فاضي ورايق وهتيجي تشغل بالي وانا مش ناقص. ناقص خالص. حسنا يا وايه عادل. الضحكه دي؟ وايه الضحكه الغريبه دي يا بيه؟ بت ماذا؟ ايه الضحكه دي؟ اقسم لك بالله اركبك قطر الساعه 6:30. حسنا أحتاج إلي، إنني أحب قطار. لا يا بيه انت بحب تهزر وانا مش مالي الهزار. أنا لا أهزر معك، سوف عشان أنا تخسر ببقى معنا ببدأ. النقود. عشان انا بمسي على الناس اللي هي من كومنتاتي اللي هي من الفرز الاولاني، واحب اللي انا اقول لكل قلاليتي محدش يمسي على كومنتاتي عشان ما كرفكش. حسنا، هل أنت متابعينك كم متابعينك؟ حوالي 2,300,000. يا إلهي إنك بارع جدا. ايوه دي انا طبعا باهر وماهر، انا راجل اتحداوي اسكندراني. ولكن الآن الكرة القدم تنتهي، ولا يوجد اتحداوي ولا مصراوي ولا اللطواوي زي ما أنت تقول. بقول لك ايه دي، عمر ما نادي الاتحاد عمره ما هيقع ابدا طول ما انا ايه عادل شكل بيه قاعد في ظهره. نعم أعلم هذا، ولكن لا يوجد اتحاد الآن يظهر. كمل يا بيه انا معاك. حسنا، هل تعلم ماذا الآن يوجد مرض؟ اللهم ارفع عنا هذا الوباء. أولا إنه مرض امين يا رب العالمين. إنهم قالوا قولي بقى بيه. هذا قولي المرض بقى بيه. أتى من زعامة عادل شكل. هل هذا صحيح ولا أم أشاعة أم ماذا؟ لا يا بيه انا راجل اتحداوي والامراض دي عمرها ما تيجي من عندي ابدا عشان انا بتخانق بسرعه. قول لي بقى انت منين يا بيه؟ أنا من المدينة الزرقاء أرض السنافر. سنافر؟ نعم. انت بان عليك جاي تهرج يا بيه عندي بقى، وانا مش بحب الحراس. ماذا تحب؟ انا بتكلم جد يا بيه، وبعدين انا راجل انت لسه مصحيني من منتصف الليل وانا مش عارف انام. كان منتصف الليل هل تمزح معنا؟ ان انا الساعه 12 بعد منتصف الظهر يا بيه. الظهر. الظهر يا بيه. حسنا، المعذرة، نحن نعتذر منك يا زعامة، ولكن قبل ونعتذر أيضا من قلاليتك ومتابعينك، ولكن أنت خسرت معنا النقود جيدا، وخسرت معنا قناتين لهم مستقبل بقول لك إيه يا جيد. بيه، انا مش محتاج لفلوسك يا بيه، انا بقول لك اهو من الاخر عشان ميسا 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 ميسا، انا بقول لك اهو مسا. عشان انا لسه. اسمع بس مني يا بيه، عشان لسه قايم حالا ولسه ما غسلتش وشي من النوم. وهل أنت تغسل وجهك من النوم؟ لا يا بيه. هذا الوجه. هذا الوجه لا يغسل وجهه. انت بقى جاي تهزر معايا بيه وانا مش بحب الهزار. ماذا تحب؟ قلت لك الاتحاد. انا نعم احب نعم. بيه بالكلام من جد. انا راجل اتحداوي اصيل. أصلي. اصيل والتك على اصيل كده. أصيل. قول لي بقى يا بيه، انت ايه الضحكه الغريبه دي؟ الضحكة ماذا؟ هذه ليست ضحكة غريبة، هذه ضحكتي. وكيف حالك استقلال؟ انك لو ابو لهب ما كنتش ضحكت الضحكه دي يا بيه. نعم نعم نعم، لا تقول أبو لهب عليه اللعنة. علي اللعنه يا بيه. الكستسكلاي. بقول لك بقى يا بيه، ماذا؟ انا قعدت كده ادربها في دماغي، لقيت ان الفلوس دي جايه لي. ماذا؟ النقود جايه لي. النقود تأتي إليك؟ ايوه يا بيه، جايه لي من قناه ناشر جغرافيك ابو ظبي بتاعت الحيوانات. حسنا، هل تعمل معنا؟ نعم يا بيه. حسنا، يا للهول بك، هكذا فرحتني يا زعامة، وهكذا سوف أقوم أنا أول متابعينك يا زعامة. لا يا بيه، انا عندي متابعين كتير ومش محتاجك. حسنا حسنا، ولكن انت بتقول لي بقى يا بيه اللي انت من ارض الزنافر وارض مش عارف ايه، انا ما بحبش الكلام ده. قول لي حسنا، انت سوف منين أقول لك وبتتكلم الحقيقة، إيه؟ سوف أقول لك الحقيقة من أين أنا. أنا من المدينة الحمراء أرض الحمامر. حول
حول الله يا بيه، ارض الحمراء وارض الحمامير، وانا ما بحبش كده يا بيه خالص. ماذا تحب؟ عمال تقول لي ارض الحمامير وارض الحمامير، ومش عارف اللي انت بتقوله ده خالص يا بيه. يا عادل، يا شكل، يا زعامة، هل يمكن أن أقول لك شيئا ولكن لا تزعل مني؟ اتفضل يا بيه. لماذا رأسك لا يوجد بها شعرة واحدة؟ عشان يا بيه انا بشغلها في السيف زهليقه. انا بشغلها في السيف زهليقه، بخلي العيال تسأل عليها بجنيهات. انت بتهزر يا بيه؟ نعم نعم، أمزح معك، لا تزعل مني، لا تحزن، أنا أحبك أحسن جدا. يا بيه. أنت الآن مع هل تعلم إن أنت الآن معنا على الهواء في قناة على وقتي سبيستون؟ يا بيه. في قناة سبيستون. يا نهار ابيض، ايه اللي انت بتقوله ده يا بيه؟ أنا لا أمزح معك، لا تقول شيئا، العالم كله يشاهدك. يا نهار ابيض يا بيه، وعمال تقول لي قرف، وانا عمال اقول لك بيتزحلقوا عليها يا بيه، وانت خلاص سايبني كده عمال اهبط والزع. طيب ناحيتك لو شفتك هركبك قطر الساعه 6:30 خلاص كده يا بيه. حسنا، سوف آتي 5 الفجر. لا يا بيه، 6:30 هركبك القطر. أنا سوف آتي بدري. طيب انت بقى في البرنجانه في الزمندايه كده خلاص. ماذا قل لي أيضا هكذا أيضا؟ لا أسمع جيدا. انت في البرنجانه في انت كده خلاص هركبك قطر الساعه 6:30. كيف تفعل هذه الحركة؟ افعلها زي بيه؟ ده بقى من اللي انت بتضحك الضحك الغريبه دي يا بيه. هل يمكن تسمعني هذه الحركة أيضا؟ أحبها. انت في البرنجانه هركبك قطر الساعه 6:30 يا بيه. حسنا، شكرا لك على هكذا. نحن على الهواء وأنت قمت بفضحنا وقمت بأشياء كثيرة لا نعلم ما هي ولا نفهم منك شيئا. سوف أقول لك شيئا قبل أن أقفل معك. اتفضل يا بيه.